واحد عملية النصب جديدة باقا ما كايناش، طيحه على دابا. كيجيو كيديروا cola spéciale، voilà، cola spéciale. كيفاش شفتوا cola spéciale هنايا؟ كتمشي كدير انت la carte ديالك، كتيري الفلوس، après ما كيطلع لكش هذا ما تيطلعش. واش فعلا هاد الطريقة ديال النصب وسرقة أموال الزبناء صحيحة؟ شاهد الفيديو حتى الأخير باش تكتشف الإجابة. voilà، من بعد كيجيو كيفكوه هما بالموس ولا كيديروا شي حاجه. انا تمشي تيريت في guichet اخر، هذا كيتكوانسا، ولكن عندي ديك القضية ديال l'annulation. voilà، ال cola spéciale شفتوها، ماشي الماء هذا، هذا كولا. هنا راه مسدود باش الفلوس كتخرج ولكن كتوحل في الداخل، باش كيجي هذاك ال connard، هذاك الشفار ديال الكلب، تيضرب هذا بالموس ولا كيضربو بال cutter وكيبدا يهز هذا غير بيديه ولا بشي حاجة باش كيجبد الفلوس. حضيو راسكم، تمشيو لشي guichet تلقاو الكولا ولا تلقاو شي حاجة هنايا anormale، ما تيريوش الفلوس ديالكم. هاد الطريقة.